السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات مؤر الأهلاوي. النهارده طبعا انا هكلمك عن مباراة النادي الاهلي وبرشلونة، المباراة الودية اللي كانت بتتلعب على كأس خوان كامبر. خوان كامبر ده اللي هو المؤسس لنادي برشلونة او مؤسس نادي برشلونة. المباراة بتخلص 2-1، اللي بيجيب جون هدف برشلونة حمزة عبد الكريم ابننا وابن النادي الاهلي، اللي انا شخصيا قمت سقفت له، واعتقد ان هي اهلاوي النهارده فرح لما حمزة عبد الكريم جاب جون، ما زعلش. يمكن زعلنا ان الهزيمه، لكن ما زعلناش ان حمزه عبد الكريم جاب جون. ما اعتقدش ان في اهلاوي النهارده زعل ان حمزه عبد الكريم جاب الجون يعني. واكيد كلنا اتبسطنا ان واحد من ولادنا من اولاد النادي الاهلي وخريج النادي الاهلي يكون مشرفنا في برشلونه، ويكون بالاداء العالمي اللي حمزه عبد الكريم بيقدمه مع برشلونه يعني. طيب هتكلم عن اداء الاهلي، هقول لك هو اداء النادي الاهلي في الشوطين او في المباراه كان اداء مقبول الى حد ما. الشوط الاول انت كان ادائك سيء جدا، الشوط الثاني كان ادائك زي ما قلت مقبول. فالى حد ما لو جينا نتكلم عن مجمل ادائك، انت مجمل ادائك مقبول، خصوصا ان انت بتلعب قصاد برشلونه اللي هو واحد من اقوى فرق العالم، واحد معاه لعيبه قويه جدا زي بدري، زي مين يامال، زي رافينيا، زي ديونج، زي جافي، مع لعيبه جامده جدا يعني، زي كوندي. لعيبه انا وانا قعدت اقول لك اسمائهم مش هخلص من هنا لغايه بكره يعني عشان اقول لك نجوم برشلونه هيبقوا كتير قوي. طيب حد يسألني يقول لي تقييمك ايه لصفقة النادي الاهلي الجديدة اللي شاركت النهارده، اللي هم منصف بكرار اللي تقريبا لعب الشوط الاول، عفوا سفيان بن جديد اللي لعب الشوط الاول كله، ومنصف بكرار اللي لعب الشوط الثاني كله تقريبا، او نزل في بداية الشوط الثاني، و اقطع عبد الله اللي لعب تقريبا ربع ساعة او تلت ساعة في نهاية الشوط الثاني. انا اقول لك ان انا دول كلهم ما اقدرش اقيمهم في ماتش النهارده، دول كلهم لازم اشوفهم في الدوري ولازم اشوفهم في ماتشات اعرف اقيمهم فيه. انا هيبقى ظلم قوي بصراحه لو قيمتهم في ماتش هما بيلعبوا فيه قدام فرقه كبيره جدا، وفرقه كامكانيات هي اقوى منك بكتير. عشان كده انا بقول لك انا من وجهه نظري ده ظلم ان انت تقيم سواء كابتن حسين عمود النهارده المدير الفني الجديد للنادي الاهلي، او الصفقات الجديده اللي شاركت، اللي هم زي ما قلت لك منصف بكرار واقطاعي وسفيان بن جديده. يمكن منصف بكرار هو الوحيد فيهم اللي عمل لمحه ان هو اول لما نزل عمل اسيست، الباقيين كلهم ما قدموش حاجه، لكن برضو ما قدموش لمحه يعني تدل ان هم كويسين ولا لا. بس برضو ده زي ما قلت لك هو ده مش ماتش تقييم ليهم. انا شايف ان انت لازم تبتدي تقيمهم او تديلهم فرصه اكبر في ماتشات الدوري، وبرضه مش تديلهم فرصه ماتش ولا اتنين، لازم مثلا تبتدي تديلهم اول 5-6 جولات من الدوري عشان تبتدي تقيمهم صح. لكن ان انت تديلهم ان انت تقيمهم من مباراه النهارده فقط، ده من وجهه نظري هيكون ظلم كبير جدا سواء كابتن حسين عموته او للعيبه الجديده. بكده انا اكون خلصت الفيديو بتاعي النهارده. لو عجبك الفيديو ما تحرمناش من اللايك بتاعك الجميل، وايضا ما تنساش تعمل اشتراك في قناة اليوتيوب وصفحة الفيسبوك وصفحة الانستجرام. صفحة الفيسبوك بينزل عليها بعض اللينكات للفيديوهات اللي انا بنزلها هنا على اليوتيوب، وايضا بينزل عليها بعض الاخبار. وبالنسبة لصفحة الانستجرام بينزل عليها برضو بعض الفيديوهات اللي انا بنزلها هنا على اليوتيوب، وايضا بعض الاخبار. فما تنساش تشترك فيهم هما كمان. وسلام.